في سنة 2015 مدير مؤسسة كي فونديشن، أول مؤسسة للتفكير الإبداعي في مصر وأنجح رائد أعمال في مصر في نفس السنة، كان شاب اسمه أحمد الطماوي. قدم مشروع إعلانات على تذكرة مترو الأنفاق. المشروع بيوفر دخل في السنة بيعادل مرتبات الموظفين في المترو 3 سنين. الإعلان على تذكرة المترو بتكسب جدا، لأنه بيركبوا في اليوم حوالي 3,600,000 مواطن. مصر دفنت المشروع بحجة إن الشاب ما معهوش بطاقة ضريبية ولا سجل تجاري، ولازم يطرح الأمر كمناقصة، لأنه ما يصحش ياخد الموضوع بالأمر المباشر رغم إنه صاحب الفكرة العبقرية. ومع إن الدولة باعت وأسندت كل حاجة فيها بالأمر المباشر، وأنت عارف وأنا عارف. المهم ان الامارات تلقفت الولد بعد 8 شهور زي ما بيقول احمد في حواره مع جريدة الوطن، ورجعت مصر يوم الخميس اللي فات بعد سنة تقريبا من دفن المشروع القبيح، وزودت سعر تذكرة المترو 100% بحجة ان الدولة عاجزة عن توفير قطع الغيار ومرتبات ومصاريف مترو الانفاق اللي بيخسر. المشكلة مش في المشروع ده تحديدا، لكنه عنوان لقصة فشل الإدارة في مصر. بلاش نقول الخيانة والعمل على تركيع الشعب. كل شيء ممكن ان احنا نعمله بقليل من الفكر والعلم والاجتهاد، لكن عبر 60 سنة من الفشل اللي بيعلوه فشل ويحيطه ويملأه الفشل من بطن الفشل، كان دايما الأسهل عند الحكم المستبد ان يطلع سكينة ويذبح بيها الناس، غرقهم في فقرهم وجهلهم اكتر واكتر، ما تخليهمش يقبوا ده لسان حالهم، وبكده نستمر نحن اسياد البلد وحكامها. نسيت اقول لك انه في نفس اليوم اللي مسكت فيه الحكومه السكينه التلمه وذبحت الشعب برفع سعر تذكره المترو، كانت بتصدر قرار برفع حافز الامن العام لاعضاء هيئه الشرطه 1600 جنيه زياده للواء، و1400 جنيه زياده للعميد، و1200 للعقيد. الظلمه ما خدتهمش رحمه وهم بيذبحوا الشعب بتغلية اهم وسيله مواصلات في حياته، في نفس الوقت اللي كانت بكل حب بتقطع من اللحم الحي عشان تراضي الجلادين اللي بتستخدمهم لابقاء الشعب في حظيره الطاعه العاجزه. الله غالب، واشوفكم بعد الفاصل.